طبعا نحن اليوم سعداء في عبر صحيفة فرسان الرياضة راح نقول قصة العشق العرادي لكرة الطائرة، ابناء العرادي عبد المنعم وعبد اللطيف طبعا، وراح يتكلموا عن بداياتهم وعشقهم، كيف بدأ كرة الطائرة. في البدايات كانت أيضا هناك في الساحل الشرقي مع نادي الاتفاق، أحد الأندية طبعا المعروفة في الوطن العربي. سعداء ابو فهد وايضا ابو سعود بهذا يعني عبر صحيفه فرسان رياضه. ابو فهد تكلم لي عن بداياتك مع عبد اللطيف، كيف كانت كيف انضميتوا لكره الطائره؟ كيف كانت البدايات؟ احنا مع طبعا الاسره رياضيه بحكم الاخ الاكبر خالد، طبعا خالد العرادي هو اللي كان مشرف، كان يلعب الطائره، فحببنا كلنا، احنا جرنا كلنا على استقطبنا للكرة الطائرة. حلو. لانه هو طبعا كان لاعب في الاتفاق. حلو. بدايتنا كانت خاماتنا احنا، كان مدرب حجازي. انا من الناس اللي كنت العب حجازي، مدرب حجازي مصري هذا ولا مصري. ايه حلو. فانا كنت العب قدم، كنت احب كرة القدم، كنت العب دفاع. جميل. شاف خامتي قال لا هذا طايرة، استقطبنا كرة الطائرة، فحبينا اللعبة. اخوي خالد هو اللي استقطبنا للعبة. حلو. لدرجة انه كان يهربنا من البيت تهريب، لأن ابوي كان يبغانا ندرس. ايه. وحنا نبغى نلعب. ايه. فكان يهربنا. جات علينا ايام نروح نلعب المباريات والله تهريب، نطلع من البيت مهربين يا من الشباك يا من الباب الخلفي، ونلعب المباراة ونرجع، بحيث انه يعني ما يدري ابوي ان احنا موجودين. نقفل غرفتنا، كان احنا نايمين في الغرفة. حلو. وحنا نلعب في الرياض ولا في جدة مباريات. كانت هذه بدايتنا يعني. وشو سالفة يعني ايضا التمرين فوق السطح؟ شو موضوع هذا الموضوع؟ احنا كنا نحط فوق السطح دائما ملعب ونلعب اثنين فيه. ايه. طبعا يعني ازعاج لابعد درجه للوالد، احنا ننقز فوق راسه. ايه. وما قدر يوقفنا، يعني ما كل يوم لازم نقعد نلعب، لازم نلعب مباراه، لازم نلعب مباراه انا وياه. يعني تخلص من التمرين. كنا فتره العصر. ايه. او يعني في المساء حطينا لنا شبك في السطح. حلو. حلو. ونلعب المباراه انا وياه، نلعب مباراه في السطح، بحيث ان احنا نلعب تكتيك. تخيل شرط اللعب انك تستقبل وترفع وتضرب لنفسك. حلو. 3 لمسات. ومن يحكم لكم؟ ما في. والكوره ما تطلع برا. اي. يعني الكوره ما تشقح السور. حلو. فشوف يعني كيف نتعلم الكنترول، نتعلم كان حبنا للعبه. حلو. الحقيقه هذا الشيء خلى عندنا كنترول. يعني في قصه بعد ثانيه، شنو قصه الجرح اللي سواه لك عبد المنعم؟ بعد التمرين ايوه قلنا بنتحدى انا وياه، شوت عليه وهو شوت علي، واحنا كل واحد بلوك. فمنعم من الناس اللي كان شوته من الاقوياء بالشوت. صحيح. يعني شوته قوي جدا، فكنت طالع معه بلوك وضرب صبعي من هنا فتحهم عن بعض. يعني تخيل هذا صبعي من تم مجروح، قمت مسكته ورحنا نخيط. هذا تم الجرح معي لين تركت الكوره. يعني حدود 17 سنه وانا العب، وكل مباراه لازم ينزل مني دم واربطها. لما العب من دون هذا لازم ينفتح مني، لين خلصت كوره وهذول الصبعين لازم اربطهم بسبته هو. المشكله ايوه تأسفت انت ابو سعود. انا ما عرفت ان الصبع انجرح، كمل لعب. انا ما عملت والدم كمل التحدي. انا ما عرفت ان صبعه يعني تخيل خياطه. كان الا بعدين لما رحت العب ارسال، احنا كنا نلعب على خط الثلاثه. حلو. يوميا في النادي كنا لازم نلعب جيم خط الثلاثه، بس الكوره ما تطلع من خط الثلاثه. حلو. شفت الكوره وانا برسل اللي فيها دم. من وين الدم هذا؟ ما اعرف، اطالع الا اشوف الصبع الارض كلها دم. فكنت اضم اصابعي عشان ما ابغى اوقف، ابغى. فكان يمسك صبعه كذا يبغى يلعب، ما يوقف. خلاص منافسه ما في. ايوه مستشفى خياطه، وجلس كذا سنه يعني متاثر. يعني انا ذاك اليوم تألمت، يعني لان حسيت يعني تبني خوف انه ما يقدر يلعب، ما يقدر يرفع، لان احنا كان بيننا انسجام غير طبيعي. صحيح. من حبي للعب وزي كذا، انا جاني في مره من المرات انصابت يدي. حلو. اليمين. فما كنت اقدر العب باليمين. هذا السبب خلاني تعلمت العب باليسار بسبب هالشيء. صرت تميت فتره العب باليسار، فتحولت صرت اشوت باليسار والعب باليسار،
سبة يدي اليمين هذه كانت عندها مشكله. من المميزات ايوه، انا اللي يلعب بكلتا اليدين بقوه متوازيه. علشان كده غازل الهلال وطلب وده يعني وحابين نسمع ايضا قصه انتقال الهلال كيف كانت. والله الهلال طبعا علاقتي اولا بلعيبه الهلال انا من قديم، من عام 1407 قبل ان انتقل، لان مع المنتخب ومع هذا، فعلاقتي فيهم علاقه اخويه من قديم. فيوم جاء وقت الانتقال للهلال الظروف طبعا هي اللي انا خلتني انتقل، لان كانوا يقولون لي تعال الهلال بس انا ما ابغى اروح. ليش؟ لان المركز في نجوم، كان خالد رشيد وفرحان والحقباني، فما في مجال انك تجي وتكون تنافس اخوانك زي كذا، ولا كانت منافسه قويه. بس يوم في الوقت اللي انا انتقلت فيه كان في عندي الهلال نقص، كان رشيد خلاص الحقباني اعتزل مثلا، ورشيد طلع دراسه امريكا، فجاء حتى انا رحت لعبد الدوسري رئيس الاتفاق، قلت يا ابو محمد الان لازم انتقل للهلال. قال شلون ما شلون؟ قلت له الان لازم انتقل للهلال لان هذا وقت اللي انتقل فيه، اما قبل انتقالي ما كان راح يكون يعني له الصدى الكبير، فكان وقت انتقالي مناسب لان الخانه الهلال محتاجها. وحتى قلت لعبد اطلب اللي تبغاه من النادي، يعني لان النادي محتاجني وانا فرصتي ان اروح، وخاصه اللعبه بنادي الاتفاق بدت يعني خلاص بدات طلع نجوم، اعتزال عبد المنعم واعتزال انا طبعا الفتره هذه كان في اعتزلت ابتعدت. انا اول شيء انت شنو رايك في الموضوع؟ انت كنت مع انه يروح عبد اللطيف؟ انا كنت مؤيد فكره. طبعا كان طيب كان في النهايه بيأثر نجم كبير بحجم. احنا كنا في ذاك الوقت يعني كان لنا حضور في الدوري الممتاز، صحيح ننافس، صحيح، كان فريقنا قوي حقيقه. الفترة كان في الانتقال، كان المفروض اني انا وهو ننتقل. طبعا انا في ذاك الوقت ظروفي العملية ما كانت تسمح لي، انا كنت موظف في الحكومة في امارة الشرقية، فما كنت اقدر انا حتى الرياضة كانت مأثرة علي في عملي. حلو. فطبعا جات فرصة انه خلاص هو لازم ينتقل عبد اللطيف. شجعت انت على الموضوع؟ شجعتها طبعا، قلت له يعني لا تفرط في الفرصة وكذا. طبعا انا شجعتك، هذه فرصة اذا تبغى تستمر. بعدين هو كان موهوب، صحيح، كان عنده موهبة كرة الطائرة بالفطرة يعني. صحيح. فقلت هذه موهبة حرام تضيع عليك، لأن في نادي الاتفاق ما راح تستفيد فرصتك يعني بالشكل. أنت تحتاج اللاعب دائما مهما تميز وكان كويس، لو يصير يا رجل من أفضل اللاعبين على مستوى العالم، إذا ما في بطولة في السي في حقه ما قدم شيء. صحيح. حياته الرياضية حتنتهي، ما حد حيذكرها. حلو. لازم تسجل بطولة في تاريخك. جميل. نادي الاتفاق ما راح تسجل بطولة، في اي نادي في اخر ما راح تسجل بطوله. جميل. روح الهلال وسجل، لان ذاك الوقت يعني مستواه كان من افضل المعدين، ما يحتاج، كان يعني كان له بروز اكيد اكيد. فشجعته انه يروح، وفعلا ما قصر يعني عبد الدوسري وافق على الانتقال. وبعد عبد اللطيف طبعا انتهت لعبه الطائره الحقيقه في هذا الاتفاق، خلاص توزعوا اللعيبه، اعتزلنا احنا كلنا وانتهت اللعبه. يعني ما الى اليوم ما هي قادره ترجع مثل ما كانت، تاريخها راح. جميل. ابو فهد، انا ابغى الان تجربتك في الهلال. اليوم الهلال يلعب مع الاهلي في نهائي الاقوى والنهائي التاريخي لاقوى دوري منذ ان تاسست هذه اللعبه. حدثني عن انطباعك في يعني تواجدك في الهلال، كيف كانت الاثر الكبير مثلا على تطوير مستواك، على السي في صناعه القاب وبطولات، كيف كانت هذه التجربه؟ والله الهلال يعني مش انا اللي اتكلم عنه، الهلال ينجح اي نجم يجي. حلو. ليه؟ لان الهلال نفس البيئه الهلاليه بيئه جاذبه، بيئه يعني جميله جدا، تخليك تطلع كل اللي عندك. المجموعه، اللاعبين كلهم متعاونين. يعني انت تتكلم عن نادي، اللاعبين اللي يتركون اللعبه ما ينتهون، ما يتركون، يتمون يتواصلون. يعني تخيل الى اليوم لا زال لعيب نجتمع حنا مع اللعيبه القدامى اللي قبلنا في نادي الهلال. يا سلام. يعني فالهلال يعني يدعمون ويجون ويحضرون للمعسكرات ويحضرون للتمارين، ونفس التشجيع تحصله حتى من جميع، ان جيت من جمهور، ان جيت من لاعبين، حتى الالعاب الاخرى بالنادي
يتكاتفون مع بعض، يعرفون. يعني انت تعرف البيئه الهلاليه بيئه جاذبه لابعد ما تتخيل. جميل. يعني هي بيئه نجاح. يعني كل الوضع اللي فيه الهلال ترى الكلام شيء، واللي يعيش داخل النادي يشوف شيء ثاني. بيئه جميله، بيئه محبه، الجميع يحب بعضه. يعني كل واحد، يعني تخيل انت تلعب اللي جنبك يحاول انه يدعمك عشان انت تنجح، عشان هو يفوز. يبغى النادي يفوز. أنا عندي سؤال لكم أخير. يعني أنتم أسرة رياضية ممتدة، يعني قدمت نجوم كبار، يعني أبو فهد وأبو سعود، يعني نموذج لهذه الأسرة الكريمة، لكن ما شفنا أولادكم يلعبوا طايرة. أنتم ليش بعدتوهم عن الرياضة؟ والله يعني عندنا واحد لعب طايرة. منو؟ واحد تفضل قول لي. لطيف. أيوة. سميها عبد اللطيف. أي. عبد اللطيف بن سامي. أي. أيضاً ولد أخوكم هذا. ولد عمي. ولد عمك. ايضا ابوه انا ابنائكم اقول ليش ما يعني نجوم. مفروض احنا عندنا مثل يقول نجوم لا تلد الا نجوما. اي لكن سبحان الله احنا فعلا احنا ابنائنا جيلنا للاسف ما طلعوا يعني جيل رياضي. ما طلعوا ولا انت ما شجعت ابو لا والله ابو سعود؟ احنا نشجعهم، بالعكس والله نشجعهم. انا اتمنى انهم يطلعوا رياضيين، لكن فكرهم ما عنده توجه ما رياضي، عنده توجه رياضي علمي وعملي. جاوا مع البلاي ستيشن. انا في نقطه تعقيبيه على كلام تفضل. عبد اللطيف. تفضل قل. فيما يتعلق بالهلال، انا أي. واحد من الناس أي. اللي ما كنت اشجع الهلال. اي. كنت احبه اني اشوفه كنادي كبير. لكن ميولي طبعا اتفاقي، صحيح. ولا زال اتفاقي أي. ميولي. لكني انا شجعت الهلال بعد تعرض اخوي عبد اللطيف للاصابه. حلو. من الحادث موقف واحد. صحيح. من موقف واحد انا غيرت فكري نهائيا عن هذا النادي صراحه. كان في مستشفى الظهران. حلو. وفوجئت، كنت مرافق له انا في المستشفى. فوجئت انه جووني رابطه مشجعين من الرياض ما نعرفهم ولا يعرفوننا، جاوا ويزورونا في المستشفى ويقدمون اي شيء يقدرون عليه كمساعده لدعم علاجه، وهم مشجعين. الله. فقط مشجعين، ما لهم اي دور في الرياضه ولا غير حب الهلال. غير حب الهلال. قروا في ان في لاعب صحيفه ايه؟ انه فلان اللاعب الهلالي نجم الهلال منوم وكذا وكذا. طقوا بسيارتهم وجاوا عن مشجعين نادي الهلال وزاروه بالمستشفى وقدموا يعني كل واحد بما يستطيع ايش يقدر يسويه عشان انه يعالجه او يقدم له علاج في الخارج او في الداخل او يا سلام. وكان عبد اللطيف وقتها في غيبوبه ترى. فكان موقف مؤثر بالنسبه لي انا. حلو. قلت يعني نادي تصل فيه الى انه لاعب كره طائره ما هو لاعب كره قدم. صحيح. في فتره كان لاعب كره القدم يعني ما حد يعرف الا كره القدم. يا سلام. انه يجي لاعب مشجع، مجموعه مشجعين جايين بسياره باص علشان يزورون لاعب كره طائره في الدمام، يعني كانت كبيره هذه. صحيح. ومؤثره. رئيس النادي ذاك الوقت محمد بن فيصل جاء الى الشرقيه وزار المستشفى وقدم وسوى وحاول. اداره النادي كلها جات وحضرت يعني في المستشفى لاكثر من مره. ناس يعني يقول لك والله احنا ما نتابع، يعني ما احنا بس والله سمعنا انه لاعب هلالي أي. منتمي للهلال فقط. جاءوا وقفوا معاه بشكل غير طبيعي. يا سلام. انا ذاك الوقت قلت الحقيقه هذا نادي نموذجي هذا. اكيد. اذا ما تشجع هذا النادي لا تشجع الرياضه. بعدين المعلومة إلى اليوم الهلال أي مناسبات عندهم يرسلون لك، يرسلون لعبد اللطيف جميع مناسبات. ما شاء الله. يعني اللي تحصل بالنادي يرسلون تجمعات زي كذا، تعال وظروف يعني. فمتابعين دائما لعيبتهم حتى بعد الكورة، يعني شيء ملفت صراحة. يعني هم يعني تمسكهم فيه. يعني علاقة النادي مع يعني كل المنتسبيه وإن اعتزلوا الرياضة تظل هناك تواصل مستمر. أنا لاعب اتفاقي. ايه. ويعني وضحيت، يمكن الأخ عبد اللطيف يعرف احنا ايش ضحينا. صحيح. في الاتفاق. صحيح. والله يا رجل في رمضان يسوون مناسبات لاعبين القدم القدامى ولاعبين مدري مين القدامى، ولا عمرهم فكروا في لاعب اسمه نادي خدم كرة طائرة في نادي الاتفاق، ولا عمري سمعت تكريم في نادي الاتفاق لأي لاعب مختلف عن كرة القدم وغيره. وأنا أتكلم عن نادي الاتفاق، وأنا مشجع ولاعب وخدمت يعني في فترة من الفترات
كان ما في لعبه في الممتاز الا كره الطائره في النادي. جميل. ولا اداره تذكر اللاعبين. هذا ترى شيء مؤثر 100%. بعدين الشيء هذا ما يتعلق باداره، يتعلق بالنادي. يعني اي سياسه داريه، سياسه نادي. صحيح. يعني حتى الادارات تتغير والسياسه واحده صحيح. ما تختلف. الادارات تورط السياسه. عموما اليوم يعني انا سعيد جدا أنا ألتقي بقامتين تاريخيتين، نجوم كبار طبعا، عبد اللطيف وعبد المنعم أبناء العرادي، نجوم تاريخيين قدموا يعني إبداعات كبيرة على مستوى كرة الطائرة. شكرا لكم على هذا اللقاء عبر صحيفة فرسان الرياضة. شكرا لك يا أبو مهدي، الله يطول لي عمرك، وشكرا على الصحيفة الجميلة. فوق الصحيفة إن شاء الله.